فهمتونا، قناة ولاد الشعب. والملك وتشوف من حالنا، شوف من حال وليداتك. الناس راه كتشاهى في هذا رمضان، كتبغي العصير، كتبغي الحوت، هذاك الشيء راه ما غيوصلوش ليه. كيلو ديال الحوت شاريوه ب 25 درهم، راه قاصحة شوية ماشي. هاد الحكومة الفاشله، هاد الحكومة اللي ما دارتش حاجة للمغرب. خويا انت كتشوف راه مولفين كنمشيو لل marché كنجيبو سلعه على قد الحال، كناكلو نوكلو معنا الدراوش. اليوم صبحنا في كازا لقينا صندوق البطاطا 3000، 3400، المطيشه كذلك 3600، 3800، الفلفله، الدنجال، فين ما رديتي راسك كتلقى العافية شاعله. هذا الشيء راه السبب ديالو هو رئيس الحكومة سي اخنوش. كنتمناو اما يقاد الوضع يا اما يعتزل يمشي يخلينا نقادو هذا الشيء لراسنا اخويا. وهذا الشيء اخويا راه ما شناه حتى جا سي اخنوش، هذا الشيء ما عمرو شناه حتى جا اخنوش، واخا يكون الفيضان واخا يكون داك الشيء اللي كان، هذا الشيء ما شناه حتى جا اخنوش، عاد ولا رونها اخويا. واكل العصا واخا هكاك صابر، واخا هكاك صابر، كياكلوا كيشريو واخا هكاك صابرين. خويا شوف نقولك واحد الكلمة، واخنوش واخا تزيد علينا في الاسعار واخا ما عرفت شنو هو، حنا عايشين مع بعضياتنا باش تعرف واحد الحاجة. bye bye حكومة اخنوش. والملك وتشوف من حالنا، شوف من حال وليداتك. والجيل جيل جيل اللي طالع دابا راه ماشي هو الجيل ديالكم، راه عذبتونا قهرتونا في صغرنا، راه هرستونا في صغرنا وفي صحتنا في خباركم. تكيسوا علينا وعاش الملك، ماشي عاش محمد السادس، ماشي عاش اخنوش ولا عاش. جا شوفوا الدرويش، شوفوا من حال الدرويش الله يرحم الوالدين. عاش سيدنا اولا، وكنتمناو يدير لنا شي حل ويحيد لنا السي عزيز اخنوش من ذاك الحكم ديالو، راه الا بقى المحاسبة ديالو ماشي قريت. والمهم يحيدوا، اول حاجة يحيدوا عاد يتحاسب معاه، الا بقى راه العام الجاي غتلقى كارثة عظمى. الدرويش كياكل العصا والبياع والشراي كياكل العصا، وراه حنا غاديين في الهلاك اخي. الحوت خديته ب 25 درهم اخويا. اول ايام رمضان، في اول ايام رمضان انت كتشوف 25 درهم الكيلو، راه قاصحة شوية ماشي. شحال ديال الحوت؟ شاري كيلو ديال الحوت شاريوه ب 25 درهم، راه قاصحة شوية ماشي. اخويا بزاف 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 النيت، هادشي كيبان لي ما راه ظلم النيت ماشي. هادشي راه ما كيبشرش بالخير، الا مشينا بحال هكا راه الشرا ما كيبشرش بالخير اخويا. تقريبا ال salaire ديالي ما بين 2500 حتى 3000 درهم، ومهم راه والكرا وزيد وزيد بزاف ديال الحوايج راك عارف، راه لا اله الا الله. دوز رمضان اخويا. المهم حنا غادي نعرف جهد الله وصافي، نمشيو عا بجهد الله نيسرو وصافي. تفاجئتي بهذه الاسعار اليوم؟ وتفاجئنا النيت بزاف ماشي، بزاف النيت ماشي غير. المهم هادشي اللي كاين اخويا، سمح لي شوية راه ما قدرتش نهضر. كاين الله بيناتنا، الله هو اللي لا ياخذ الحق بيناتنا. هاد الغلاف هاد النهار الاول ديال رمضان راه حول ولا قوة الا بالله، راه كلشي غالي. هاد الخضرة هادي، هاد الاسعار ديال رمضان راه كلشي غالي. في الاول ديال رمضان لا، هاد الشيء اللي كيديروا ماشي معقول. الله الا تفاجعت اخويا في هاد الشيء ديال الخضرة وهاد الشيء ديال الحوت، 500 درهم، 25 درهم الحوت، 25 درهم الحوت السردين 25 درهم. بزاف بزاف اخويا والله الا تفاجأت. انا مسكين ما عايش هنا في هذه البلاد صافي. سلام اخويا، كاين الاسعار اخويا، كاين بزاف، الله يحسن العون هاد المواطن، راه بزاف عليه هادشي اللي كيطرى ليه والله العظيم. الفلفله بلاصة راه دايرة 8 دراهم، الدنجال 8 دراهم، مطيشه 100 ريال كيلو في بلاصة، اللوبيا 30 درهم. كاين الغلا اخويا، المواطن الله يحسن عاونو اخويا، ولكن اش غنقولوا، ما عندنا ما نقولوا. وثاني هادشي اللي داروا الفيضانات اللي طراو في المغرب في المدن، هما اللي خلاو الغلا طالع شوية، وكنطلبوا من الله تقاد الامور بزاف كاع. طيب شحال زايد العام على العام اللي بزاف بزاف، اكثر من النص. كاين اخويا الغلا بزاف صراحة ديال الله، كاين الغلا راه باز المواطن، المواطن راه كاين اللي مسكين ما كيقدرش يمس شي حوايج، يقدر يفطر بخبز وشي. الله يحسن العون اخويا، الاولى والاخرى الله يصور. واش يشري؟ اش غيشري؟ يشري الدنجال بالفرانك؟ اش يشري؟ والله ما يدي بطاطا. الناس راه كتشاهى في هذا رمضان، كتبغي العصير، كتبغي الحوت، هذاك الشيء راه ما غيوصلوش ليه. الحوت راه غالي تا هو، اللحم راه 100 درهم، وصل راه 20 25 درهم. الله يصاوب اخويا، الله يصاوب. كنتمناو من هاد المسؤول، من الله يقاد مع هاد المسؤولين، راه شوية صعابوا علينا اخويا. هاد المسؤولين راه ما بغاوش يتقادوا اخويا، راه هما اللي زايدين ضغط، راه والو. المواطن لا حول ولا قوة الا بالله، راه ما غيعيش اخويا. راه يقدر يفطر شي وحدين، يقدروا يفطروا بالخبز وشاي وما يوصلوش للخضره، ما يوصلوش للحوت، ما يوصلوش بزاف ديال الحوايج اخويا. خويا الله يهديهم على نفوسهم، راه عينا ما نهضروا اخويا، الله يهديهم على نفوسهم. حنا كنطلبوا من الله ومن محمد السادس، محمد السادس اخويا الله يشافي لينا، الله يدير ليه شي تاوين ديال الخير، عزيز علينا هو والولد ديالو. كنشوفوا المبادرات اللي كيدير مع الدراوش، الناس ديال القصر الكبير والقصر الصغير والناس كاع اللي مستهم الفيضان، سيدنا الله ينصرو راه وقف معاهم، رغم انه راه الصحة ديالو ماشي تالي، وانه راه تعامل مع الناس اكثر من هذا الشيء راه ما كاينش. في النهار الاول ديال رمضان، اولا وقبل كل شيء احتراماتي لجميع المغاربة قاطبة ومبروك رمضان. الغلاء هو سياسة ديال الحكومة. نعم، الغلاء هو سياسة الحكومة، السياسة المثقوبه، السياسة اللي ما عندهاش راس. بمعنى ان هذوك الناس من مشى لهم رئيس الحكومة ديالهم مشاو كيتباكاو بحال الدريات. بغيت نعرف علاش كتباكاو على داك السيد وانتم هما الماركة اللي غليتو كلينيكس، كلكم كتباكوا على داك السيد من حيد من رئيس الحكومة، هو كاع حيد من رئيس الحكومة، مالو واش غتحيد علينا الشتاء؟ واش المغرب غيرجع للور؟ واش ما فهمتش كيفاش كلكم كتباكاو وانتم هما الجنس اللي غلاو كلينيكس. نعم، انتم هما الجنس اللي غلاو كلينيكس، كلكم كتباكاو وكلكم خدامين بالكلينيكس. وتحية واحترام لمدينة المحمدية. اش غنقول لك، السياسة ديال الحكومة هي الاساس ديال الغلاء كاع كامل. نعم، وكاين بعض المتطفلين اللي كيقول لك ودي لان الشعب المغربي هو الاساس ديال الغلاء. لا بالعكس، الحكومة المحتقره، الحكومة الرديئة، الحكومة الكرتونيه التي ليست لها اتجاه صحيح. واش نقول لك، من الاحسن نتكلم بالدارجة. هاد الحكومة الفاشلة، هاد الحكومة اللي ما دارتش حاجة للمغرب ومازال باغيين انهم يترشحوا مرة اخرى. واش ما كتمرقوش؟ واش ما كتحشموش؟ هذه كلمة من مدينة المحمدية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحسن حكومة خويا داز هي ديال يوسفي، احسن حكومة داز من بعد حكومة اليوسفي حتى حكومة. تعاود تصوت اخنوش؟ ها؟ تعاود تصوت؟ ما عمرني ما صوت في حياتي، ما كنتيقوا في حتى واحد، وما خلاوش لينا الثقة، زاد كملوا لينا. والله ما نتيقوا في شي واحد، كنتيقوا في واحد، في الله وفي محمد السادس الله ينصره. الثقة ماتت. وانتم يا ايها الناس الناخبون اللي جاو عندنا في نهار الانتخابات، الا عندكم الوجه جيو عندنا قلنا ننتخبوا علينا. الا عندكم الوجه، الا بقى عليكم عندكم علاش تحشموا. كلكم الاحزاب، كلكم سله وحده، كلكم بين قوسين وكامل احتراماتي للمغاربة، كلكم قالب واحد، كلكم قالب واحد، وكلكم منهج واحد. واش غادي نقول لكم، الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. وهذه كلمة من مدينة المحمدية، لا انا ما كنحسبهاش رسالة، هذه الرسالة كنصيفطوها على الدريات، لان ارض الواقع هو اللي كنحكم لكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فهمتونا قناة ولاد الشعب، ما تنسوش ديروا j'aime وتابوناو في قناة فهمتونا، وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. فهمتونا قناة ولاد الشعب.